المزارع البحريني ميرزا حسن مساحات خضراء تحتطن محاصيل زراعية موسمية متنوعة خضار وفاكهة ذات ألوان جذابة حرص المزارع البحريني ميرزا حسن على توفير البيئة الملائمة لزراعتها وإثراء السوق البحرينية بمختلف المحاصيل وخصوصا البطيخ بنكاهاته المختلفة أهم هاجة عندي من أمن الغداء في البلد يعني في موسم الشتاء وفي موسم الصيف شين اللي يستوي عندي في البلد أسوي من أمن الغداء يعني احنا عدنا في الصيف عدنا القرع القرعيات له القرع هذا من الغداء عدنا البامية من شيء ضروريات الناس تحتاجها عندك كميات وافرة حنا نزرع البامية يعني من أكثر واحد يعني من أزرع بامية في البلد عدنا بعد عدنا البقاية المنتجات عدنا البوبايا في الصيف عدنا اللوز عدنا الشمام أحين هذا موسم الشمام هذا موسم الشمام عدنا زارعين سبعة أصناف وأحصن صنف عدنا اللي هو شنو؟ اللي هو نزرع الصنف في الشمام اللي هو التايواند الصيني ده هذا أحسن صنف عندنا هنا مناجح عندنا في البلد بذور متنوعة ذات جودة عالية لمختلف أنواع الخضار والفاكهات المتميزة والتي تحتاج إلى ظروف معينة حتى تينع وتكبر تحتضنها هذه المزرعة لتتحول إلى فاكهة متميزة حلوة المذاق فبالرغم من صعوبة زراعة هذه المحاصيل في تربة البحرين إلا أن توظيف التقنيات الحديثة سهموا بشكل كبير في تطوير زراعتها لتكون متوافرة لأطول مدة ممكنة في الأسواق المحلية نحن لدينا أهم شيء زراعة المستدامة ما هي المستدامة؟ لدينا نفس الطماط خططنا المستقبلية كلها نساو بيوت محمية فنحاول نضللها نحاول نضلل محميات وبعضهم في المكيف وبعض في المستقبلية لدينا خطة جديدة نفس تبريد الماء يجعله مبرد وكل شيء في التسميد يقوم من الصبح علشان النبات يمتص يستفيد منها على الماء بارد والماء نفسه في خزانات مبرد المزارع البحريني ميرز حسن يمتلك رؤية وطموحا وتحديا لتوفير محاصيل زراعية على مدار العام وكان له ما أراد فقد تمكن من إثراء ركنه في سوق المزارعين الدائم بهورة عالي بالخضروات والفاكهة بأنواعها وألوانها المختلفة ليؤكد للجميع بأن المزارع البحريني قادر على تحدي كافة الظروف لتحقيق أمن غذائي نسبي لسكان المملكة خطوات متميزة لتعزيز الانتاج الزراعي في البحرين لا سيما المحاصيل الموسمية لتكون السوق البحريني غنية بمنتجاتها المحلية فتأتي هذه المزرعة بوفرة انتاجها لتقف شاهدا على جهود المزارع البحريني وقدرته على أن يكون شركا أساسيا في عملية تحقيق الأمن الغذائي خولة لجرينيس لمركز الأخبار تلفزيون البحرين ترجمة نانسي قنقر